وش هي ال parallélisme هذا؟ ال parallélisme معناها باللي الرود يكونوا parallèles باللغة الفرنسيه، بالعربية لازم الرود يكونوا متوازيين. الروده تاع la droite وتاع la gauche كي نحطوهم بحذا بعضاهم يكونوا كيما يعود عندنا mauvais parallélisme، معناها الروضة تاع la droite تكون عوجه. Parallélisme وقتاه نديروه؟ كي تعود عندنا la direction عوجه، ال guidon، ال volant تاعنا يكون عوج، لازم نديرو parallélisme. الحالة الثانية كي نسيبو ال volant، الطوموبيل تروح يا بيا على اليمين ولا على اليسار، هنا لازم parallélisme. الحالة الثالثة كي نمسو la crémaillère، بدلنا crémaillère جديدة ولا بدلنا les embouts de crémaillère ولا بدلنا les rotules de direction، في الحالة دي لازم نديرو parallélisme. كاينه حاله، ça dépend السيارات، ça dépend تكون قديمة جديده، كي نبدلو l'amortisseur، كاين des constructeurs يقول لك تعاود ال parallélisme. ال parallélisme كيفاه نشوفوه؟ في الروضة نلقاو ال pneu تاعنا يتكل ساعة على ال côté extérieur، ساعة على ال côté intérieur. ساعة نلقاوه من برا، ال pneu متكل من برا، نعرفوا باللي parallélisme تاعنا عيان، ولا ال pneu يكون متكل من الداخل، نعرفوا باللي parallélisme تاعنا عيان. كي نجيو نديرو parallélisme لازم نتاكدوا بلي parallélisme تاع l'arrière تاعنا يكون مليح، خاطر شكون يعود ال parallélisme تاع l'arrière تاعنا ماشي مليح، parallélisme تاع l'avant ما يصلحش.